تيماتيك تاع السنه باش تكون ذا نيو فيجن اوف ذا ستوك اكسشينج، معناتها لا نوفيل فيزيون دو لا بورس. كيفاش العبيد قاعدين يشوفوا في البورس، نبدلوا لهم لا فيزيون هذايا. لو مارشي فينانسي في تونس اللي اون تران دو ديفلوبي، فما برشا عبيد حاول باش تاخذ لي انفورماسيون على البورس. احنا باش نعرفوا ليزيديون على البورس باش نجموا يدخلوا البورس، باش نسهلوا لهم ونوضحوا لهم كيفاش يصيروا لي ترانزاكسيون على البورس، وكيفاش il peut échanger des titres financiers و يستثمر في البورس. يوم البورس تونس كيما تعمل ديما في الفاكولتي الاخرين نجيو و ديزون انجاجي دافونتاج دي زيفور سور لا كوميونيكاسيون بورسيير و فينونسيير. اليوم مشكلتنا في تونس هي نقص ثقافة سوق المال. اليوم احنا جينا لهنا للفاكولتي باش نقوي باش نعاون الطلبة باش يفهموا البورس. Le financement direct à travers le marché financier. Albert Habdina de la logistique à partir de 18h. Donc, aujourd'hui, j'ai eu des intervenants qui ont fait la négociation. Qui fait on a déjà les intervenants qui ont fait la négociation. Et puis, qui ont fait la négociation. C'est une journée sur la bourse, tout ce qui est nouveauté pour la bourse, rajet d'autres nouvelles formes, surtout FIFA qui est marqué sur le niveau économique de la gestion. L'objectif était un obstacle pour les étudiants et les Ravoni. Rajet d'autres des strappants pour créer des strappants pour les déniers, rajet de la bourse pour les حاول تخلق دي سورس مونيتير. دونك احنا نجوا الانترميديير بين العباد هذوما و ليزيتيديون اللي باش يكونوا موجودين لهنا، دونك باش يعرفوا دي زانفورماسيون جدد على البورس. دونك ليفينمون هذا سو فورم دو دو بارتي، البارتي الاولى سيسرا اون كونفيرونس اسيغي با لا بي في ام تي، ماك اس ا انترميديير اون بورس اي تيلي تري. دونك ليفينمون باش يحكيو فيه على لي كونستيتيون دو لا بورس في تونس، شنو هما العباد اللي qui peut intervenir dans la bourse, qui veut faire l'investissement, qui veut faire l'achat dans les actions.